فيصل، donc باش نلعبوا طرح بلاي ستيشن. باش نجيب لك شخص من ال public وانت باش تلعب انت وياه، d'accord؟ ماشي مشكل، d'accord. يلزمك تربح، ها. باهي سي. واضح؟ في العادة تربح قداش انت؟ شوية نلعب، بصح ماشي بزاف، ماشي حاجه. في العادة قداش تربح؟ ما على باليش، نعم، كل match و match كيفاش داير، ça dépend ال moral، ça dépend، ماشي science exacte. توا moral ك باهي، معناتها المفروض تربح. normal. شوفوا حد من ال public شكون يلعب. ملاعبي متوسط، ملاعبي متوسط. اهلا بيك، هاي عندك الميكرو. نلعبوا؟ نلعبوا. باهي، تفضل هاي. باهي، شنو اسمك؟ اسمي محمد امين. محمد امين، باهي. محمد امين مع مينيون. محمد امين vs فيصل مينيون. اش قولك فيه سي محمد امين؟ يضرب لاعبي ولا لا؟ على حسب نواظرو باين باللي يضل هكذا. تعرف محمد امين شكونه؟ لا. قدم له روحك محمد امين، اعطيه صفتك الحقيقية. محمد امين مبروكي، champion d'Afrique في ال pro. اما تو باش نلعبوا فيفا. باهي، نحطوا طرح 5 دقائق، ها؟ راح تبهدلني تما. لا لا عاد، لا عاد. تونس. لا، ما هذه فيفا راه. معناها زوز عندنا les mêmes chances. لا لا لا، لا ما تكلخليش. العب معليش، انا نلعب. العب العب، يلزمك راهو تحارب. l'Algérie ربحت الالمان وجبت. ايه voilà. ومن بعد. واضح، يلا نلعبوا، يلا طرح play. امين بالازرق انت ولا بالاحمر؟ الاحمر الاحمر. امين ما تحشمناش يا امين. والله واعر، ها؟ ليه نلعب في ال pro مش في الفيفا. صح، مبروك عليك امين. هذا كما قلت لك راهو pro مش فيفا، اما زوز نتاع كورة هم. نشكرك برشا امين. عايشك عايشك. شو صعيب ولا يعرف يلعب ولا؟ لا هو يلعب ça va في الفيفا، اما spécialité pro، خاطر هما زوز نتاع كورة في البلاي ستيشن، فما pro فما فيفا. انا مستانس نلعب pro، اما هما زوز يشبهوا لبعضهم الحق. شوف حاجتين، استسهلتوا؟ لا لا لا، لعبت ça va، معناتها لعبت مليح. اما هو يلعب ça va، من الفيفا مش spécialité نتاعو. مش spécialité، donc الف مبروك. انا نلعب بالبالون خويا كلش. كانت هذه لعبة طرح بلاي ستيشن. انا ربحت نرجل كيما نلعب.